بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينهم بعثه الله يوم القيامة فقيها عالما. الأول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. الثاني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان. الثالث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المؤمن لا ينجس. الرابع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. الخامس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة نور. السادس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السابع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن. الثامن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. التاسع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة. العاشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة قطات. الحادي عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. الثاني عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصوم جنة. الثالث عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤذنون أطول أعناقا يوم القيامة. الرابع عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والجلوس بالطرقات. الخامس عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا النار ولو بشق تمرة. السادس عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الدهر. السابع عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من غشنا فليس منا. الثامن عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا آكل وأنا متكئ. التاسع عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه. العشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله جميل يحب الجمال. الحادي والعشرون نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبور. الثاني والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله. الثالث والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. الرابع والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله من لعن والديه. الخامس والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحياء من الإيمان. السادس والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة. السابع والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اليد العليا خير من اليد السفلى. الثامن والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يشربن أحدكم قائما. التاسع والعشرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من خياركم أحسنكم أخلاقا.
الثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. الحادي وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة قاطع. الثاني وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحرب خدعة. الثالث وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. الرابع وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا يرحم لا يرحم. الخامس وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار. السادس وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين العبد وبين الكفر ترك الصلاة. السابع وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقي دعوة المظلوم. الثامن وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. التاسع وثلاثون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل للمؤمن أن يهجر أخاه فوق 3 أيام. الأربعون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دل على خير فله مثل أجر فاعله أو كما قال صلى الله عليه وسلم.